للأسف الشديد فإن الكثير من الأطفال يدخلون غرف الطوارئ بالمستشفيات من جراء تعرضهم لإصابات الألعاب الخطرة والغير آمنة، والتي يمكن أن تحول حياتهم اليومية إلى مشكلة مأساوية. إن بلدية دبي من خلال دورها ومن خلال الصلاحيات المخولة لها تقوم بفرض الرقابة على السوق المحلي ومصادرة الألعاب الغير سليمة والغير آمنة. ولكن تبقى الوسيلة الأهم والأقوى وهو دور الإرشاد ورفع مستوى الوعي لدى أولياء الأمور والمكلفين بالعناية على الأطفال. لذلك ومن خلال هذا الفيلم القصير يمكننا توضيح بعض وأهم مراكز الخطر التي تكمن في هذه الألعاب حتى نتجنب أخطارها، لأن أولادنا هم مسؤوليتنا. Toys should bring joy and happiness to children, but so often they can cause pain and suffering. So how can parents avoid pain and suffering for their children? I think the first thing that's important is they should choose a reputable retailer. The packaging can also give advice about the age of the child that the product is appropriate for. It will say suitable for, say, age 3 and above. And why does it say that? It says that because a child under 3 may not be able to use that product properly and safely. If your child wants a skateboard, make sure that they wear knee pads, elbow pads, and indeed safety helmets. Protective equipment is not a luxury. In many cases it can be an essential item to ensure safe use. I think it's so important that we don't let children play unsupervised at a certain age. So whether it's in the water or in the house, in the garden, in the park, don't assume that kids are playing safely, because no toy and no safety tests are going to be any better than the supervision of the children at play. ينبغي إعطاء الطفل حق اختيار اللعبة التي تثير اهتمامه ويحبها. كذلك يجب التأكد عند شراء الألعاب وقبل إعطائها للطفل يجب التأكد من وصف الموديل وقراءة إرشادات الاستخدام. يمكن الإشارة هنا أيضا إلى أخذ الحيطة فيما يخص الألعاب التي يمكن قذفها كالسهام المريشة والمسدسات، لأن كثرة استخدام هذه الألعاب قد تشكل خطورة على سلوكيات الأطفال وتجعله عنيفاً فيما بعد وعدوانياً مع نفسه ومع الآخرين. نفس الشيء بالنسبة للألعاب، ألعاب الفيديو والكمبيوتر. يجب على الآباء اختيار الألعاب التربوية التي تبرز مهارات الطفل والابتعاد تماماً عن تلك التي تتميز بالعنف، لأنها قد تؤثر على شخصيته وعلى سلوكياته وتصرفاته مع الآخرين. Permanece a la escucha. Permanece a la escucha. تظهر صور بعض الألعاب التي لا تستوفي تلك المعايير التي وضعتها بلدية دبي على حسب الإرشادات الفنية رقم 67. في البدء يجب أن نبدأ بما يسمى بالشوتينج جان. هذه الألعاب من الخطورة بمكان بحيث أنه ممكن تؤدي إلى الإصابة حتى ولو كانت على مسافة بعيدة. أيضا هناك الألعاب التي تحتوي على الشعر القابل للنزع. كذلك هناك الألعاب التي تحتوي على الأويل جيل أو الووتري بتروليوم تويز. هذه الألعاب غير مسموح بها حسب تشريعات وقوانين وإرشادات بلدية دبي قسم السلامة والحماية.
من الأشياء أيضا التي تباع على إنها ألعاب وهي لا تمت إلى الألعاب بصلة هذه ما يسمى بالمفرقعات. لذلك قد وضعت بلدية دبي متمثلة في قسم الحماية والسلامة شعبة السلامة العامة، وضعت إرشادات فنية وهي بصدد إصدار عدد آخر من الإرشادات في كيفية تجنب الحوادث حين وقوعها. في الغالب الأعم يقوم المفتش بزيارة للموقع، موقع سواء كان شوبس أو سوبر ماركت أو أي مكان توضع فيه اللعبة وتباع كعرض. يقوم المفتش بزيارة الموقع، وحينما ينتاب بأن هذه اللعبة أو هذه الآيتمز لا يحتوي على كل الإرشادات أو غير ملائم للطفل وبصحته، يقوم بأخذ سامبل من تلك الألعاب وتعرض الألعاب بعد ذلك على المختبر المركزي الخاص ببلدية دبي للقيام بتحليل إن كان يحتوي على بعض المكونات المؤذية أو التي تسبب ضرر بصحة الطفل. طبعا العادة تجينا العينات من الإدارة المعنية اللي هي إدارة البيئة. نقوم بثلاث أنواع من الاختبارات. الاختبار الأول هو الاختبار الميكانيكي والفيزيائي، وفي هذا الاختبار نحن ندقق على اللعبة، نشوف الزوايا الحادة مثلا، نشوف قوة تحمل مثلا بعض الأجزاء منه، هل هي قابلة للتكسر. هناك فحص السمومية، وهنا نستخلص من اللعبة المواد الكيميائية. المواد هاي تفحص في جهاز ICP، نحللها ونطرشها للإدارة المعنية لاتخاذ الإجراء المناسب بشأن الدفعة أو اللعبة المضبوطة. إذا نظرنا إلى أكثر الحوادث شيوعاً من جراء استخدام لعب الأطفال، فإننا نرى الاختناق والإصابات الجسدية. وبالنظر لهذه الحالات نرى السبب الرئيسي للاختناق هو التالي: الألعاب الصغيرة الحجم والكرات الزجاجية أو البلاستيكية التي يمكن أن يضعها الطفل في الفم. الاختناق بواسطة المواد الجيلاتينية التي تشبه الجيلي بشكل كبير. استعمال ألعاب تحتوي على خيوط طويلة يمكن أن تلف حول عنق الطفل. الإصابة بالعمى من جراء استخدام أقلام الليزر إذ تم توجيه الأشعة إلى عين الطفل مباشرة أو بسبب طلقات بلاستيكية من مسدس بلاستيكي قوي. احتواء مادة التلوين على مادة الرصاص قد تسمم الطفل في حالة وضعها في الفم أو ابتلاعها. يجب استخدام وسائل الأمان في حال ركوب الدراجات الهوائية وألواح التزلج مثل غطاء الرأس والركبتين. اللعبة سليمة يجب أن تحمل إرشادات الاستخدام بحيث تأخذ هذه الإرشادات في عين الاعتبار عمر الطفل وإمكانياته الجسدية. اللعبة السليمة يجب أن تكون مصنوعة من مواد غير قابلة للاشتعال أو الانفجار، واللعبة يجب أن تكون مصنوعة أيضا من مواد قابلة للتنظيف وقابلة للغسيل. يجب التأكد من الألعاب والحيوانات والدببة التي يتم شرائها والمصنوعة من الفراء والشعر من أنها سليمة وغير مسببة للحساسية أو الربو.
يجب التأكد من تصميم وصنع اللعبة بحيث لا يكون فيها أطراف أو زوايا حادة تسبب الخطر للأطفال. تشير دراسات علمية إلى أن بعض الألعاب الإلكترونية وألعاب الفيديو وألعاب الكمبيوتر تزيد من ميول الطفل إلى العدوانية والعنف والعصبية، لذا يجب الأخذ بعين الاعتبار سن الطفل المراد استخدامه لها. The most important thing is to prevent these injuries occurring, and we need to realise that children are at risk and need the protection of adults to stop these things happening. This means making sure that our children don't have access to inappropriate medications, that they don't have access to inappropriate toys with small objects, and if they're old enough to be playing with potentially dangerous toys, that they know how to use those toys and also wear appropriate protective clothing. If the worst occurs and a child in your care receives one of these injuries, it's important to think about what immediate first aid you can offer. It obviously depends on the injury that occurs, but in a child who has received a severe head or neck injury, it's obviously important not to move them, if at all possible, to avoid any further injury occurring to the neck if damage has occurred. It's also very important to make sure that the child is breathing, and in a child who is unconscious, you must check the airway to make sure that the mouth and the nose are free and of any obstruction. You can do this very simply by inspecting the nose, and if you think a child may have something in the mouth or have inhaled a foreign body, you can just run your finger through the mouth to check there is nothing that's easily removable. This can be summarised very simply as the ABC of resuscitation. A for airway, to check that the nose is not obstructed and that the mouth is not obstructed. B for breathing, to make sure that the child is breathing spontaneously. And C for circulation, to make sure the child has a pulse.